صباح الخير خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم تكون لاباس. وقت ما يلحقكم la vidéo تكونوا ان شاء الله باحسن الاحوال. هذا تاني فيديو ليا في عالم اليوتيوب. صباح كي نوض نبغي نفتح التواقي، نبغي نشم هذيك النسمه تاع الصباح، تعطيني طاقة ايجابية وتعطيني راحة نفسية. شكون كيفي خياتي؟ اللمجه اللي مهبله جميع الامهات. ربي يحفظ لنا وليداتنا ويبعد عليهم كل شر يا رب. بعد ما راح وليداتي قعدت دخلت للكوزينه ونلقاها مخلطه ونخمم كمين نبدا ومين نكمل. كما راكم تشوفوا الحالة راها مخلطه، راها مرونة. عاد خويت كوزينه كاع المواعين وخرتهم منها. كي وصلت نقيت، بصح ماشي هذيك النقاوه تاع الصح. ما كنت عيانه من ال voyage، الطريق مده 10 سوايع وحنا في الطريق. صراحة وصلت عيانه، نقيت غير هذيك التراب وهذاك الرملة والغبار. خاطش السكنة هذه كانت مبلعه مده 3 شهور ولا اكثر، لقيتها عامرة بالتراب. تما بديت نقي هذيك الرملة ونوخر هذاك التراب، عاد بديت نحط في القش. ونغبنت مع بنتي، دخلت retard بشحال من يوم، بزاف 2 semaines retard. قعدت نقريها الدروس اللي فاتوها ونزيد نقريها الواجبات اللي تعطيهم لها المعلمة، تما ما قبضتش روحي وزادوا مرضوا لي في الطريق، والحمد لله فاتت. اليوم قلت لازم نقي ونرتب الكوزينة، خاطش نغبنت فيها بزاف. قعدت كل حاجة في بلاصة، تما قعدت مغبونه، تخصني حاجة نقعد نحوس عليها في هذيك الخلوطه. المهم ما قبضتش روحي، اليوم قلت لازم نقي باش نعاود ننظم اموري من اول وجديد. وتاني نفسيا ما حسيتش روحي راني غاية. كي ما تكونش الحالة منظمة ما تحسيش روحك راكي مليحة، كي ما تكونش حاله نقية ما تحسيش روحك راكي مليحة نفسيا، تعي. كي تكون الكوزينة مخلطه والله ما تقدي تنوضي ديري الحشا، ما تقدي ديري فطور، ما تجي في خاطرك حاجة ما تنجميش تنوضي تخدميها، خاطش علاه ديري في بالك باللي راه كلشي مخلط. انا صراحة كاع les produits اللي كاين بصح نبغي نقي ب l'eau de javel، نحسها صح ينقي والريحه تاعها تعطيك ريحه النقا. بصح زعما les produits ما عنديش معاهم، نبغي l'eau de javel. ما جربت شحال من produit ما يعطوك حتى نتيجة. كاين بالك بريليكس هكا الدهون كيما ال cuisinière ولا هكا بلاصة فيها ليدام صح، بصح les produits الاخرين ما عجبونيش. اخواتي بغيت نعرفكم بنفسي، انا احلام من ولاية سعيدة، ام ل3 اطفال، بنتي تقرا في السنة الثانية، وولدي يقرا دخلته la crèche، عنده 4 سنين و8 شهور، في فيفري يكمل 5 سنين، تما l'âge تاعه ما ينجمش يدخل تحضيري. دخلته la crèche بغيته شوية يتعلم، خد شوية ما مازال ما بداش يحفظ لي سورة. انا كيما بنتي في l'âge تاعها كانت حافظه سورة الفاتحة، كيما هو ما عييت نحفظ فيه ما دخلتش في راسه. قلت لا بالك كي يدخل la crèche يبدا شوية يتعلم شوية، وعلى ربي ان شاء الله. عندي bébé عنده عام، ربي يحفظهم لي ان شاء الله، وربي اللي ربي مازال ما رزقهاش ان شاء الله ربي يعمر حجرك ويرزقك بالذريه الصالحة. دائما الاخوات تفكروا الايه ولا سوف يعطيك ربك فترضى. كما قلت لكم كنت سكنت عام في سطيف و5 سنين في ام البواقي، بلديه من بلديه ام البواقي. الحمد لله ناس طيبين، ناس تعلمت منهم ونطيب كيفهم. انا ما زعما ما كنتش مصاحبه تما جوارين ولا، كنت نشوف غير في اليوتيوب ونطبق الوصفات. الحمد لله كي سطيف كي ام البواقي ناسها ناس كرمه ناس. حاليا راني في ولاية توقرت، ان شاء الله تكون بلاد مربوحه علينا في صحتنا في رزقنا في وليداتنا. اخواتي اللي دخلتوا عندي وشفتوا la vidéo ان شاء الله تعجبكم، ونتمنى ديروا لي اشتراك، ديروا لي و j'aime وتعليق صغير وشباب كيما نتوما اذا بغيتوا. نتمنى تدعموني وتطلع قناتي، ان شاء الله تفرحوني ان شاء الله يا ربي. اخواتي هذا الروتين تنجموا تعتمدوه شهريا، كل شهر تنقي هكا الكوزينة تاعك كيما نقيتها انا اليوم، تنقيها كل مرة كل شهر، ما راحش تتراكم عليك هذاك اليدام، هذاك العبس اللي يجي في الكوزينة. عندك ساعتين وانتي تكوني كملتي تنظيف الكوزينة. اخواتي ننصحكم كي تجوا تنظفوا التنظيفات المنزلية من الاحسن ما تنظفوش في ال week-end. ال week-end خلوه لرواحكم لوليداتكم، تخرجوا فيه، تقعدوا فيه مع ولادكم، تشبعوا من ولادكم، والتنظيفات خلوها في ايام الاسبوع. يبقى هذا رايي، وكل سيده كل مرأة تعرف واش يخرج عليها، واش يخرج على ولادها، على دارها. كانت مجرد نصيحة. على بالي الاخوات كثرت عليكم الهضرة، ان شاء الله ما تملوش من la vidéo. انا جبت هاد ال produit بغيت نقي به ال carrelage. Normalement هذا ال produit تاع الكرانيتو، بصح ما عجبنيش، ما نقاهش كاع هذاك كما كتشوفوا هذاك ما على باليش هو اللي راه تما كاين مطراسي في ال carrelage، قعد كيما هو ما طارش، même درت l'eau de javel ما طارش، ما على باليش عليه. هنا تاني ما نفعش، بقى ال carrelage كيما راه. جيت هنا تاني درت ورا ال cuisinière، ما نقاش. اذا كاش وحده تعرف كاش produit مليح للغرانيطو من فضلك نصحيني به. هنا كان الماجا، جيت غسلت هاد الجيريكا وجيت نعمر فيها. كيما هنايا في ولاية توغرت الماء اللي يجي في العين ما راهش تاع شراب، ما راه تاع شراب، ما راه تاع طياب، غير تاع غسيل وتسياق في les toilettes اعزكم الله. هنا راني نقي في الغبرة والتراب. هنا قاعد يطيح حاشاكم الزق تاع الحمام. هنا تراب الغبرة كيما الماء تاع الشراب نشرو. هنايا درت الحشا، درت حاجة خفيفة، كنت عيانه، درت la purée، قطعت البطاطا درتها تفيض، وهنايا المرقاز درت كل شيء في هذا الطاجين، درت la sauce وزدت عليه المرقاز وخليته يتجمر. وصفه سهلة وصح صح تجي بنينه. كان هذا هو حشايا اليوم بعد تعب وعيا. هنا بعد الحشا غسلت المواعين ونقيت وسيقت الكوزينة، درت المواعين هنا في هاد السلة الصغيرة يكثروا، خليتهم غير هنا يكثروا حتى الغدوه، غدوه ان شاء الله وننظم تحت ال potager. حطيت لهم الماء تاع الشراب غير هنا باش يشربوا. شوفوا ولدي وراه يعشق الخزاني، وين يلقى خزنه يدخل فيها. هنا هذا هو البالكون، هادو الصغار هادو تاع الماء تاع الشراب والطياب، وهذيك اللي هذيك الغسيل، وهذه الماشينه تاعي حطيتها هنا ما راه خاص راح نساويها، ما نعرف تتساوى ولا لا. هنا حطيت l'eau de javel وحطيت هذاك ال produit، من نبغي نعلقهم نخاف على ولدي لا يروح لهم. وصلنا الى نهاية الفيديو، نقول لكم تبقوا على خير الى الفيديو الجاي ان شاء الله، وما تنساونيش تديروا لي متابعه و j'aime وتعليق. اللقاء.